أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا، وإن تعف عني فذا يوم عيد، وإن تعف عني فذا يوم عيد. قلها بقلب صادق: سأترك يا رب ذنبا مضى، وأقبل نحو الرضا والنعيم. لماذا؟ أحبك ربي وهذا رجاي، بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم.